كان يا مكان في أعماق البحار كان في دولفين جميل صغنطوط اسمه دلافينو. دلافينو كان لطيف جدا وبيحب كل الناس ويتبسط قوي في وجودهم، لكن كان عنده عيب خطير. كان دايما بيخاف من الصوت العالي في أي حاجة من التجمعات اللي بيروحوها. أول ما الأصوات تعلى دلافينو على طول يبدأ يتصرف تصرفات غلط خالص، يتنطط، يتكلم بصوت عالي، ولما مامته تطلب منه يوقف التصرفات دي ما كانش بيسمع الكلام، وكمان كان بيزود. وبعدين مامته بتعاقبه علشان يتعلم، بس دلافينو ما كانش بيبطل ولا كان بيتعلم. لحد ما في يوم من الأيام مامة دلافينو أخدت بالها إن دلافينو كان كويس جدا وهادي وبيلعب بالراحة، لحد ما كان في دولفين صغنطط جنبه قعد يزعق جدا بصوت عالي قوي قوي. بصت على دلافينو لقيته هو كمان بدأ يتنطط وصوته يبقى عالي ومش بيوقف، فنادت على دلافينو وحضنته وقالت له: دلافينو، انت حاسس بإيه دلوقتي؟ دلافينو فضل ساكت كده شوية وبعدين قال لها: أنا بتضايق قوي من الصوت العالي وببقى خايف منه. مامته طبطبت عليه وقالت له: طيب خلاص، خليك جنبي لحد ما تحس ان انت مطمن، وبعدها ابقى قوم والعب مرة تانية، ولو حسيت تاني بالخوف تعالى نتفق على كلمة انا وانت، اول ما تقولها لي انا هفهم على طول ان انت خايف. دلافينو ضحك كده واتبسط وقعد يفكر، وبعدين قال لها: انا هقولك كلمة بوم بوم. مامته ابتسمت كده وقالت له: تمام يا دلافينو، انت اول ما تقولها لي انا هفهم على طول ان في حاجة مضايقاك وبقيت خايف. دلافينو بعد شوية بقى هادي وقام ولعب مع صحابه. الدولفين الصغنطط فجأة عمل تاني صوت عالي جدا وقعد يزعق. دلافينو بص كده ملقاش مامته قاعدة، بس لقاها واقفة بعيد مع صحابها ومش واخدة بالها منه. دلافينو راح لمامته على طول وقال لها: بوم بوم. مامته ما خدتش بالها، فقعد يشد كده بالراحة ويقول لها: بوم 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 بوم. مامته بصت له وطبطبت عليه بالراحة كده أول ما خدت بالها، وراحت حضنته على طول وقالت له: خليك جنبي يا دلافينو لحد ما تبقى مطمن، وقعدت تطبطب عليه بالراحة لحد ما هدي وبقى كويس. دلافينو شوية كده وهدي خالص وبقى مرتاح. بس المرة دي دلافينو لما قال انه هيرجع ويلعب مع صحابه مرة تانية، قال: انا هروح وهاخد صاحبي اللي انا بحبه ونلعب هناك في الركن البعيد ده، بعيد عن الصوت العالي والدوشة اللي انا مش بحبها. دلافينو طلب من صاحبه ان هما يلعبوا هناك وصاحبه وافق، وقعدوا يلعبوا هو وصاحبه لحد اخر اليوم وهما مبسوطين وهادين. لما مامة دلافينو نادت عليه علشان يروحوا البيت مع بعض، دلافينو كان مبسوط جدا، حضن مامته حضن كبير قوي وقال لها: قد ايه النهاردة كان يوم حلو جدا يا ماما، وانا كنت مبسوط جدا. فضل طول الطريق يحكي لها لعب بايه هو وصاحبه. وتوتة توتة خلصت الحدوتة.